مرحبا ويا هلا فيكم، معي أنا منال بقناة أفكار مع منال. اليوم رجعت لكم فيديو جديد عن محلات التيدي. التيدي موجود بألمانيا وموجود بكتير بلاد بأوروبا. التيدي بهاي الفترة عامل 70% على أغراض أعياد الميلاد، ال Weihnachtsdeko. 70% يعني كتير حلو، يعني الشغلة حقها 10 بتاخديها ب3، فإشي كتير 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 رائع. فاللي حابة هلأ تجهز لرمضان انزلوا على التيدي، رح تلاقوا كتير أشياء عن جد، يعني بنصحكم حتلاقوا كتير أشياء ورخيصة كتير مناسبة كتير لرمضان. جبت شوية شغلات رح ورجيكم إياها هلأ بهيدا الفيديو، وبتمنى تعجبكم. وانتو كمان إذا نزلتوا جبتوا شي خبروني، بحب شوف شو الأفكار اللي انتو عملتوها وشو جبتوا معاكم. صراحة أنا يعني عشان تيدي لحد كتير صغير فما جبت كتير أشياء. هلا أول إشي جبت هيدي المحارم، محارم للسفرة هيك، حقها أيرو، ف 70% طلع حقها 30 سنت، وعن جد كتير حلوين مع نجوم. وبعتقد فيها 12 وحدة على حسب ما شفت، اي 12 وحدة مزبوط. فكتير cute كتير حلوين، كان جاي عبالي يكون لون تاني بس مش مشكلة. جبت هدول العلب كتير حلوين، إذا عملتوا حلويات برمضان رحتوا تزوروا حدا أو على العيد فيكم تاخدوهن. حق الباكتين يعني باكت فيه 2 أيرو، وعلى 70% ما بيطلع شي طبعا. فكتير cute كتير حلوين، بدل ما تاخدوهم بصحن أو هيك شي بتحطوهم بهيدي وبتاخدوهن. ف يعني ممكن برمضان تستعملوهن وممكن كمان بالعيد تستعملوهن إذا رايحين عند حدا تاخدوا، يعني تاخدوهن. أنا ما لقيت إلا هدول الباكتين وشريتن، لو لقيت أكتر طبعا كنت شريت بس للأسف ما كان فيه. هيدا الفانوس ال cute كتير كتير كتير، ما تطلعوا مبينة أنا بالفيديو. كتير حلو، عليه نجوم من كل النواحي، هو على شكل مرايات، كله مرايات وكله نجوم، فكتير حسيته كتير cute وعن جد حبيته. حقه 10 يورو فأخدته ب3 يورو، فالسعر كتير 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 رهيب، كتير حبيته كتير. يعني بنصحكم تروحوا وتلحقوا حالكم تروحوا عشان عن جد رح يخلصوا فورا، لآخر السنة بس عاملين هذا العرض. هيدول الطاولة كتير حبيتهم. لقيت 4 مع نجوم فضة و2 مع نجوم ذهبي، فقلت ما مشكلة بيطلع شكلهم كمان حلو على طاولة السفرة عشان ما كان في غيرهم صراحة. بس ممكن بأفرع تانية تلاقوا، احنا عندنا الفرع شوي صغير لحد بيتي، بس إذا رحت رجعت على أفرع تانية رح أطلع، وإذا لقيت شي رح يعني أشتريه طبعا إذا إشي مناسب وحلو ورخيص يعني. فالواحد يستغل الفرصة وينزل هلا على التدي عن جد يجيب أغراض لرمضان، أكيد حتلاقوا شي حلو. هدول ال stickers جبتهم، ما كان عليهم تخفيض ولا شي، بس جبتهم علشان بعمل أنا لأولادي رزنامة رمضان، فكل يوم إشي وحيكون عليه أرقام، فشريت هيك عشان كان في رزنامات على عيد الميلاد بس فيها 24 قطعة، يعني كان بدي إشي عليه نجوم وهيك، فقلت خلص إنه بعمل الفكرة زي ما بدي، وأكيد رح أورجيكم إياها الفكرة لما أعملها وأورجيكم إياها بعد، يعني أحطها على الفيديو هون تشوفوها بإذن الله. هدول هن تقريبا الأشياء اللي شريتن. مش كتار، ما كلفوني شي، كان حقهم يمكن 22 ولا هيك كلهم مع بعض والله مش عارفة. المهم دفعت 6 أيرو شوي، مبلغ كتير قليل عن جد. ف بتمنى انه هيدا الفيديو عن جد يفيدكم وتروحوا بسرعة على التدي، لانه عن جد العالم كانوا كلهم عم بيشتروا. شفت كتير عالم بحجابات وهيك، يعني عم بيجذبوا اغراض شكلهم لرمضان زي ما انا كنت عم بعمل. انا عن جد كل سنة بجمع وصار عندي كتير اشياء، فهالمرة حبيت اجيب اشي جديد بس شوي بأشي بسيط، بس اذا لقيت شي تاني اكيد رح اشتريه. وبنصحكم عشان تنزلوا، في كتير لمبات على شكل نجوم وهيك، فكتير حبيتن. فبتمنى الفيديو هذا يعجبكم، وما تنسوا انه بس لاخر شهر 12 لتحت 30/12. بتمنى يكون الفيديو عجبكم، انطروني فيديو.